السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب. مرحبا بكم في قناتكم باي راتبه ديزاد. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم لا وصفه ولا روتين. عيينا يا اختي، عيينا يا مدام، الروتين الممل اللي ما يخلصش. نوضي، اغسلي، طيبي، اطوي، نشري، هذا هو الروتين اللي قتلنا كامل ونفسه تاع البارح تاع اليوم تاع غدوه. كما يقولوا احنا نموتوا وشغل ما يموتش. Alors اليوم جيتكم فيديو بزاف قوية وعلى بالي باللي راح تعجب بزاف منكم. واش نقول لكم، تبعوا الفيديو للاخير راح تفهموا كل حاجة باذن الله. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا، فضلا وليس امرا، اللي مازال ما دارت abonner اشتراك في القناة، نقول لك ديري لنا abonner ودقي الجرس، هكذا يلحقكم كل جديد من عندي. وما تبخلوش عليا ب j'aime و commentaire وديروا partager la vidéo، هكا تعم الفائدة مع اصدقائكم. نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو la vidéo تاعنا. اول حاجة واول نقطة مهمة اللي راح نتكلم عليها اليوم، اللي هي على بالي باللي راح تتوافقوا معايا كامل في هذا الامر، اللي هو ما كاش اي شابه، اي سيده، ما كاش اي مراة ما تحبش تكون مستقلة ماديا، ما تحبش يكون عندها دراهم خاصين بها. ما تقوليش لو كان، اذا بغيتي تنجحي لازم تصدمي يا اختي، لازم t'engager. ما كاش حاجة تجيب الساهل، لازم كل حاجة تتعبي عليها تنالي. باه تنجحي وتحققي احلامك وتستثمري ايامك وتتحدي ذاتك وتقهري، لازم تقهري مخاوفك، لازم تصدمي ولازم t'engager ولازم تديري. ما تقعديش منا ومنا، دوكا كاين تليفون، كاين الانترنت، ما تقعديش من فلانه لفلانه تشوفي les stories تاعهم. ايا شوفي هذه واش شرات، ايا شوفي هذه خدمت كوزينتها، يا هذو شوفي شرات الطوموبيل، هذه راهي تحوس، هذه شرات ذهب. هذو كامل راهم يخدموا. انتي alors استغلي وقتك. ما تقوليش راني نربي، عندي ولاد، راهم نساء بولادهم راهم يخدموا برا ويخدموا في الدار، والله يبارك ويحققوا في احلامهم. ارواحي اليوم انا راح نحقق احلامي واحلامك، تبعوني برك للاخير راح تفهموا كيفاش راح تحققوا احلامكم. ما تزيدوش تشوفوا، ما تزيدوش يعني تضيعوا وقتكم في les stories تاع الناس، تاع فلانه وفلتانه، بصحتهم، وان شاء الله انت تولي خير منهم. تبعوا برك معايا خطوة بخطوة راح تفهموا كل حاجة ان شاء الله. ثاني حاجة اللي هي مهمة حبيت نأكدها لكم اليوم وننبهكم، أنه دائما في أي مشروع سقسوا أهل الاختصاص. كي تحبي تدخلي في الخياطة ما تروحيش تسقسي ال boulanger اللي يخدم الخبز، سقسي الخياطة على الخياطة. كي تحبي تسقسي على الخبز، تسقسي على ال pâtisserie، لازم تروحي للمختص، ماشي تروحي للخياطة على تسقسي على ال pâtisserie ولا على الخبز. فهمتوا؟ هذه النقطة هكا حبيت نفهمها لكم، لأنه هذه الغلطة أنا طحت فيها. هذا المشروع ما نكذبش عليكم ندمت لأني ما دخلتش من الاول، لانه الناس السلبيين اعطوني راي اخر، c'est pour ça ما دخلتش وندمت، والحمد لله ضك دخلت، وان شاء الله ما نندمش، وان شاء الله ننجح وتنجحوا، وان شاء الله نحقق احلامي وتحققوا كامل احلامكم. Alors دائما برا تلقاو دائما اللي ماشي نقولوا هذاك المجال ماشي اختصاصه، bien sûr ما راحش ينفعك، يعطيك غير السلبية ما يعطيكش الايجابية. Alors انا واش نقول لك، انا كي نحكي لك على هذا المشروع ما راحش نخليك هكذاك، انا راح نبعثك الاهل الاختصاص باش تعرفي وتفهمي مليح واش هو هذا المشروع وكيفاش تخدمي وكلش. كيما قلت لكم من الاول تبعوني للاخير، راح نكون معاكم ونوضح لكم كل حاجة نقطة بنقطة. والنقطة الثالثة اللي هي كما راكم تشوفوا كامل رانا في عصر الانترنت، المشاريع كامل راهي مشاريع الكترونية، يعني البنات كامل راهم يديروا les projets تاعهم الله يبارك، وراهم يخدموا في les réseaux sociaux، هكا في المواقع تلقاهم في الانستغرام، في الفيسبوك et tout، راهم يخدموا كامل. وكما على بالكم باش ديري projet لازم راس مال، لازم راس مال تبيعي الحوايج، لازم لك راس مال تفتحي الحانوت. Alors là باش تفتحي الحانوت لازم لك تخدمي الحانوت، لازم لك تخلصي les impôts، لازم السلعة، لازم كما يقولوا راس مال مليح. انا هذا المشروع راح يعني تحقي به احلامك وديري به دراهم بمبلغ بسيط. هذه باش نتفاهموا عليها من الاول، انه كي تدخلي في هذا المشروع بمبلغ جد جد بسيط، وهذا المبلغ يعني راح ان شاء الله ترجعي ال triple تاع هذا المبلغ يولي ما يبانلكش كامل. وهذا المشروع ماشي غير انت اللي راح تستفادي منه، راح تستفادي انت واللي راهم معاك وولادك ان شاء الله كامل تستفادوا. اليوم راح نهضر معاكم بصفتي السيدة رتيبة، ممثلة مستقلة في أقوى شركة رائدة في الجزائر من حيث الخدمات والمداخيل في التجارة الإلكترونية، واللي بزاف ناس داروا منها دراهم كبار، وأيضا شركة بدون شروط أهم حاجة. وعلى بالي باللي هذا المشروع راح يناسبكم كامل، وراح يعني تتخذوا أحسن قرار كي تنضموا إلينا. ونقولها لكم ونعاودها لكم انه هذا المشروع يناسبكم كامل. علاش؟ لانه نتوما اللي تتحكموا في المكان والزمن، وزيد ديروا دراهم كبار بلا خسائر، وحتى ما تكونش حاضر العمل ما يتوقفش، يعني الخدمة هذه ما تحبسش حتى وكنت يعني ما كنتش حاضر. هذا إذا عندكم يعني عمل آخر، مثلا تجارة ولا شيء، ولا يعني أي شيء حاجة ثانية. إذا كنتي تقراي، ولا نقول لك أنه إذا كنتي طالبة نقول لك أنه كاين معانا اللي يقراو يخلصوا خير من الأساتذة تاعهم أنعاميه، واللي تخدم عندها يعني poste ولا وظيفة باينة. على بالي بلي هذا المشروع يولمك. علاش؟ على بالي راح توافقيني الرأي، لأنه الشهرية ما تكفيش يا مدام، تخدمي انتي وراجلك ما تكفيكمش الشهرية باش تخرجي وتحوسي وتخرجي ولادك وتكساي وخلي وديري طوموبيل وديري دار كامل، هذو ما راحش يكفوا، ما راحش يكفوا. رانا نشوفوا يعني ما نكذبوش على روحنا، رانا نشوفوا كامل ورانا نعيشوا في مجتمع واحد، الشهرية ما تكفيش. alors دائما راني نشوف باللي نساء كامل راهم حابين يخدموا، راهم حابين يديروا مشروع خاص بهم، يعني يديروا دراهم خاصين بهم، يكونوا مستقلين ماليا. في الاخير ما عليا غير نقول لكم انه اللي مهتم بهذا المشروع راح نخلي لكم رابط الواتساب تحت، يعني في صندوق الوصف وفي تعليق مثبت اسفل الفيديو. تواصلوا معايا وانا راح نوصلكم تحضروا محاضرة عرض المشروع من طرف superviseur للشركة، كانت امراة حالمة كما انا وانتي، والان راهي هي رائدة اعمال قوية جدا في الشركة، وصلت مداخلها 80 مليون في الشهر. نعم 80 مليون، اللي رايحة تعرفك على طبيعة العمل وكيفاش تقدري يعني تعرفي ديري مداخل قوية مثلها، بشرط واحد خياتي اللي هو الالتزام والاستمرارية. ما كاش حاجة تجي يعني هكذاك بالساهل ترقدي ويجوك دراهم يعني حتى لفمك، لا لا، اخدمي نالي ان شاء الله تسعاي. نتمنى انه كامل تخدموا، كامل ديروا دراهم، ولما لا. والحاجة اللي ناكدها لكم انه نكون معكم خطوة بخطوة، اللي ما فهمتش حاجة ولا تتواصل معايا على الواتساب، ورانا في 2024 bien sûr، بالك تكونوا كامل عندكم واتساب. المهم اللي ما عندهاش واتساب حاجة سهلة، يعني واتساب كيما الفايبر كيما الفيسبوك يعني الميسنجر، هي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي. ادخلوا البلاي ستور كيما نطلعوا اللي يجوا هذوك تاع الذراري كيما يلعبوا، ثم طلعي الواتساب في 5 دقائق وتواصلي معايا وراح نفهمك كل حاجة. انا هكذا نكون لحقت معكم الى نهاية الفيديو تاع اليوم، نقول لكم نخليكم في امان الله، سلام، الى فيديو اخر ان شاء الله.